لي في ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معاكم كوكي كوافير اي استيتيك. اليوم جيتكم نحكي لكم على الادوات ولي برودوي اللي نحتاجوهم باش نخدموا لي كوافير 3 دي ولا لي شينيون، يعني لي شينيون غاماسي. المهم لي كوافير بور سواري ولي كوافير اللي راهم يعني الموضه تاعهم الان. انا الان نحكي لكم يعني عن مثال، نعطيكم حاجه لازم الشيرات لازم حاجه حاجه تتعلموها، انكم باش تولوا محترفات في لي كوافير وتولوا تفنوا وتبدعوا خاصكم تطبيق شغل، تتمرنوا التمرين ثم التمرين ثم التمرين، تولوا نتوما تبتكروا تخترعوا يعني دي كوافير جدد. على سبيل المثال كيما انا كي بديت نتعلم لي كوافير صافي 3 زون تاع 3 دي هكا، شريت اون بوبي عندي وحده شعرها اسود وحده شعرها ابيض، مي هي كوافير 3 دي دو بريفيرونس تكون لا كولور كلير باه يبانوا لكم هذوك لي فوي تاع 3 دي باه كي تورقوهم يبانوا. دونك كاين انواع تاع البوبيات، شيرات بوبيه كاين اللي شعرها طبيعي وكاين اللي شعرها ماشي طبيعي. الطبيعي يدير من 6 ملايين والفوق، يعني هذه شعرها سيمي ناتورال يعني مخلط الطبيعي مع البلاستيك، مي كوميم تقدروا تغوفريوها، تقدروا تمشطولها، تقدروا ديروا فيها واش حبيتوا وتتعلموا فيها. ما تامنوش عقولكم، كاع لي تيب دو كوافير دو سواري 3 دي اندولي راماسي دي شينيون كلاسيك، يعني كاين بحر من لي كوافير ما يكملوش لي في. دونك اني وريتكم لا بوبي هي الاولى البنات، ها هي وينه راكم تشوفوا في شعرها ديجا. هذه راهي مشبشبه علاه باسكو ديجا كانت لا كوافير بالك فايت شهرين كانت فيها راكبه ما استعملتهاش، وراهي شوفوا راه فيها الكوفري راهي تبان شويه مدرسه. دونك هذه بالنسبه للبوبيه لا تيت اللي تحتاجوها باش تتمرنوا فيها، واللي عندها خوتها ولا صاحبتها بصحتها يعني تتعلم في الشعر الطبيعي يعني تفنن. شنو نحتاجوا ايضا لي في الكوفري، كاين اللي بزاف اللي ما يعرفوش الكوفري. ها هو لكم الكوفري، ها عنده ضروس، شوفوا الضروس تاعك كيفاه دايرين السنين. انا ها شويه راهي لصقت لي فيه البنات لالاك سمحوا لي. شوفوا ها هو ليك لا مارك ماك، كاين المارك الكبير وكاين الصغير ولو ميم بريا في زوج. كاين بزاف لي كوفري دي تيب انواع يعني ما يكملوش. هذا بالنسبه للكوفري شيرات. من غير الكوفري اب طاح معليش من غير الكوفري شنو تحتاجوا ايضا البنات؟ تحتاجوا لاطوف. هذه لاطوف نشوفوا فيها لاطوف، نتوما تشروها كاين الالوان، كاينه بيضاء كاينه بنيه كاينه سوداء، نتوما تشروها كبيره صغيره يعني واللون اللي حبيتوا تشروها هكا مغلوقه، وانتوما تحلوها باه تتحكموا في لاكوافير وتعرفوا وين تحطوها. هذه بالنسبه للاطوف. اوسي واش تحتاجوا الشيرات؟ تحتاجوا هاد لو باني، كاين واحد اخر من بعد نوريه لكم عريض عليه شغل عنده سنيه كبار يعاونكم يعطيكم الفيتاج يعني متساوي، التوريق تاع الشعره يجيكم متساوي مليح مليح مليح. هذا بالنسبه للباني. هذا السلاك هذا ثاني الشيرات اللي يكون عندكم يعاونكم في لا سيباراسيون، توجور يكون عندكم ان بان ا كو باه تسيبارو به. وهاد لا بروس الي فريمون بروفيسيونيل لي في شتو كي نكريبو الشعر وباش نقلعوا داك الكريباج اللي ماشي شباب وما يبانش الشعر مبهدل. هاد لا بروس هذه تاع لي كوافير بور سواري تحتاجوها يعني بزاف، يعني تفيني لكم تنقي لكم الخدمه تاعكم. زيدوا يا البنات شنو تحتاجوا؟ كاين لي بانس، تبغوا لي بانس هادو تبغوا لي كراب هادو اللي تساعدكم واللي تخرجكم هي الشيرات. ثاني كاين المساسيك، نوريكم جزء من المساسيك. كاين هادو تحتاجوهم المغلوقين، راكم تشوفوا المغلوقين هادو البنات. لاستيكات هادو ثاني يتباعوا بالباكيه فيهم فايت 100 حبه كاع لي طاي شيرات من الكبيره للصغيره دير 10000 ماشي غاليه. وعندكم هادو ثاني تاع 3 دي تحتاجوهم، هاد المساسيك المحلولين مفتوحين هادو يعاونوكم باه تبقى الشعره يعني واقفه حتى تفيكسات تنحوها. وهادو اكسسوارات، يعني الاكسسوارات راه بحر البنات ما يكملوش. اوسي هاد لي بانس تسحقوهم يا شيرات يعاونوكم. كاين واحد التقنيات يعني كي نكون نخدم نوريكم فاش تحتاجوهم، كاين الصغار وكاين الكبار. زيدوا يا البنات ايضا واش تحتاجوا مرات كي يكون كيما نقولوا الزبونه عندها دوك لي روبوس الصغار دوك اللي يغبنوا الشنتوفات باش نهبطوهم بلا سيغ كوافونت. نشوفوا هذه اسمها لا سيغ كوافونت سين سيغ شمع نشوفوا فيها. هاي كاينه هاد لا مارك تتباع رخيصه ماشي غاليه، إليس يعني صوالح إليس معروفين. نزيدكم البنات كاين لا لاك، اهم حاجه في الطروادي سي لا لاك. اول لا لاك نحتاجوها هذه يا البنات، هذه تجي مزيته كنتو تشوفوا فيها تاع المورفوز شغل تخليكم تتحكموا في الشعر، تهود لكم دوك الشنتوفات اللي ماشي شابين. هذه تستعملوها في بلاصه لا سيغ كوافون في الطروادي. شوفوا البنات غادي نجرب لكم، شوفوا تجي مزيته،
تجي شابه ومزيته. شوف ما تيبس الشعره، او كونترير اضطريها وتعاونكم باه تتحكموا في الشعره وتهود لكم دوك الزغبات اللي ماشي شابين والغير مرغوب فيهم. كاين ايضا في المورفوس كاينه هذه اللي بوشونها اسود، تفكروا بدون غاز. كنت تقراو البنات بدون غاز، تحتاجوها بالبزاف. راهي تخدم هنايا المورفوس سو ليسانس، راها في سطيف، ويعني راهي باسعار رخيصه بالبزاف. يعني 50,000 تشدلك، ما تشدلك هذه تخدم لك شحال من عروسه شيرات، ماشي غاليه. كاينه هذه بدون غاز، وكاينه ثاني تشبه لها فيها الغاز. يعني كاين واحده اخرى ثاني ميتال، يعني من بعد نوريها لكم، ماشي زعما تحتاجوها في لاكوافير 3 دي. كاينه هذه ثاني راكم تشوفوا فيها في المورفوس شيرات. كاين لاك يعني دي تيب. كاينه تاعنا الكلاسيكيه ثاني تقدروا تخدموا بها نورمال، حسنه شابه. وكاينه اللي فريمون تفيكسيون يخدموا بها 3 دي بزاف ورخيصه، دير 10,000. لاكتيسانس تاع الجزائر هذه فيكسوا بها. مي انا جو بريفير يعني باه تخرج خدمه نقيه وما فيهاش دوك الكشور بزاف، جو بريفير المورفوز. يعني كل واحد ويداه، كل واحد وتقنياته، وكل واحد واش يساعده. هذه بالنسبه لواش نحتاجو يا البنات لكوافير 3 دي. ان شاء الله تكون الرساله تاعي وصلت، واستناوني ان شاء الله. لا كتب ربي اليوم راح نحط لكم يعني موديل او نموذج تاع كوافير 3 دي. هاي بوبيتي راهي تستنى راهي تستنى وين تنبداها. اوب طاحت، معلياش. دونك ها هي لا بوبي تاعي ماشي بيان فيكسي، سي بور سا طاحت. شنو نقول لكم شيرات، ما تنساوش الاشتراك على القناه تاعي بالضغط على زر ابوني او اشتراك ليصلكم كل جديد. وثاني اللي عندها استفسار، تعليق، حاجه تحوس تعرفها ونوريها لها، يا با سوسي تخلي لي تعليق. يعني واش حابه تعرف ولا تتعلم ولا عندها سؤال، راني هنا ما كاش مشكل. الا قدرت نجاوب على ربي نجاوبك ان شاء الله يا اختي. ابار سا استناوني الدرس القادم او تطبيق شينيا 3 دي الفيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم ويومكم سعيد.